يا اسطى عبده، يا اسطى عبده، نعم، في ايه؟ العربيه بتترج مني يا اسطى. يا عم سهله، تعالى وانا اقول لك بتترج منك ليه. يوميات الاسطى عبده الفريز. حبايب الاسطى عبده الفريز، النهارده هنقدم لكم اهم 5 اسباب لرجه العربيه. من اهمهم الفتيس، وده من اصعبهم، لان مشكله الفتيس مشكله كبيره. لو في عندنا مشكله في الفتيس او في الكوبل الداخلي او القارونه بتاعت الفتيس، تعمل رجه معانا جامده في المشي في العربيه، بس بتبان مع السرعه. في حاجه كمان، قواعد الموتور والفتيس. اول ما تيجي تدور العربيه وتيجي تدي غيار تحس ان العربيه بتترعش. دي القواعد بتاعت الموتور والفتيس. ثالث حاجه عندنا الجنوط. لو في مشكله في الجنط محتاج ترصيص او اتزان، يعمل معانا مشكله في المشي ويعمل رجه كبيره. عندنا العجل في الترصيص يعمل رعشه بتبان معانا في السرعه العاليه. رابع حاجه عندنا، لو الكهرباء بتاعت الموتور مش مظبوطه، العربيه ما بتأديش كويس في المشي وتحس ان العربيه مخنوقه وبترج معاك في المشي. عندنا خامس حاجه في القصه دي، لو عندنا الكاوتش فيه لوحه، لو الكاوتش بتاع العربيه ملوح او فيه عالي او واطي، يدب معانا دبه جامده وتحس ان العربيه بتعرج معاك وانت ماشي. ودول كانوا اهم 5 اسباب في رجه العربيه. وسوق السيارات بيقدم لك خدمه جديده، وهي ازاي تعرف تفرز العربيه مع الاسطى عبده الفريز. استنى حبيبكم الاسطى عبده الفريز كل حلقاتنا الجديده ان شاء الله في مشاكل العربيات. وما تنسوش كل اللي نفسك فيه عند سوق السيارات هتلاقيه.